السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين المتتبعين ديالي؟ عيدكم مبارك سعيد، عواشركم مبروكه ان شاء الله، تعيدوا بالصحة والهنا باش كتمناو ان شاء الله يا ربي. اذا جبت لكم هنا واحد الفيديو استعراضي ديال واحد الجلابه دايرها للبيع اصلا، يعني اللي بغى يتواصل معايا غادي نحط لكم الرقم في تحت الفيديو ان شاء الله بحول الله. اللي بغى يتواصل معايا، دايرها خدمتها لقيتها بال gourmette، درت لها الدريسات ديال جوج في الكمام، في الفتاحي، في القب، في كل شيء. هنايا الفتحة ديال العنق شوفوا كي درت لها، انا ما قلبتش الثوب، ما قطعتش الثوب وقلبته، خدمت خليته هكاك ودرت له دريسات من هنا ودريسات من هنا. بالنسبة للطرز درت لها في الكمام، هانتوما غادي نصايب نوجه الكاميرا لكم. هذه هي الطريزه اللي درتها، هي كاينه هنا الطريزه، طرزتها باللون التحتي ديال يعني هذا crêpe de face، بال face الثاني ديال الكريب بداك اللون، ودرت لها مع الجناب كما كتلاحظوا، ها هو مع الجناب، ها هو هبطت حتى لتحت من الفتحة حتى للجيب كلها، يعني طرزه من هنا ومن هنا، الجناب من هنا ومن هنا. الكمام درت لها في الدراع، يعني في les bras هنايا، في ماشي هنا في جهة الكم، ما درت لها من جهة ال bras. هذا هو. اللي بغى يتواصل معايا على الرقم، انا غادي نحط الرقم لتحت تحت الفيديو ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمة الله.